مساء الخير أعزائي المستمعين. إذا كنتم من الناطقين باللغة العربية وتودون الاستماع إلى جملة من المواضيع المفيدة والممتعة، فلنا معكم موعد في برنامجكم الأسبوعي بالعربي على إذاعة شيفيلد لايف 93.2 FM، والذي يبث كل يوم خميس في الساعة 8 مساء، ويرافقكم من خلف الميكروفون وجدي راوح. ولهن رأي، برنامج إذاعي شهري من إعداد وتقديم دكتورة ابتسام الفرح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبدأ بالحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. عزيزاتي أعزائي المستمعين، مساء الخير والتفاؤل والاحترام للجميع في كل مكان. ألتقيكم هذا المساء في حلقة جديدة من ولهن رأي، البرنامج الشهري الذي وعدناكم بأنه سيتطرق للقضايا الهامة على الساحة العامة، ليتيح فضاء حرا للمرأة بأن تعبر عن رأيها في قضايا الساعة، ونرحب بالآراء من الجنسين دون تمييز. عزيزاتي أعزائي المستمعين، حلقتنا لهذا المساء ستكون مميزة كما عودناكم دائما، حيث سنستضيف فيها ناشطة وسيدة الأعمال سمو الأميرة بسمة بنت سعود آل سعود عبر الهاتف من لندن. في هذا المساء سأتكلم مع سمو الأميرة بسمة في حوار مفتوح حول تجربتها كسيدة أعمال وناشطة مشاركة في العديد من المؤتمرات الدولية والأقليمية والمحلية، كما سنتطرق إلى وجهة نظرها عن وضع المرأة العربية في ظل المتغيرات الجديدة في العالم العربي. معنا مباشرة وعلى الهاتف سمو الأميرة بسمة بنت سعود آل سعود. السلام عليكم سمو الأميرة. عليكم السلام ورحمة الله. كيفك يا أخوتي ابتسام؟ أهلا وسهلا، شرفتينا عزيزتي أن تكوني ضيفتنا لهذا المساء. في أنا لما حطيت الموضوع على الفيسبوك دخلوا مغتربين يمنيين كثير جدا جدا حابين يسمعوا رأي سمو الأميرة في اللي بيحصل لهم في السعودية. إذا تحبي تعلقي على الموضوع. أحب أعلق، وعلقت عليه في تويتر. علقي لو سمحتي، الكل يسمع ونحطه عندنا، وأتمنى ينحط عندكم أو ينحط على تويتر عندي. ترسلوا لي رسالة على تويتر حتى يستمعوا لي الأخوان في اليمن وفي السعودية. أيوة. أخواني وأخواتي وأعمامي وأسرتي والشعب اليمني، أنتم جزء مننا ونحن جزء منكم. والذي يعني حصل في السعودية هو يعني نخجل منه، وسيكون وصمة علينا. يعني لن تزول بسهولة، لأنه اليمنيين هم من صاحبوا عبد العزيز وسعود بن عبد العزيز في استقرار الوضع الاقتصادي في المملكة. نعم. وكانوا هم التجار الأولون، وهم كثير مننا ومن المنطقة الغربية بالخاص والمملكة بالعام مصاهرون. صحيح. لهذول الجوار، اعتبرهم أخواتي وأخواني. تسلمي. فنحن وطن واحد ويجب أن نكون يدا واحدة. وأنا أناشد عبر موقعكم وعبر قناتكم خادم الحرمين الشريفين أن يرجع أن يعيد النظر في هذا القرار التعسفي، لأن اليمن مننا. اليمنيون سعوديون والسعوديون يمنيون. تسلمي، ممتاز، شكرا وجزاك الله خير على هذه الكلمة الرائعة، وأسعدتينا جدا ورفعتي معنوياتنا كثير جدا بهذا الكلام الطيب، وإن شاء الله لنا لقاءات معك. وأنا إن شاء الله على اتصال معك يا أختي إن شاء الله، لتحضير الله يخليك، إن شاء الله يكون بركة علينا كلنا. أكيد إن شاء الله. تسلمي، شكرا جزيلا سمو الأميرة، شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مع السلامة. Sheffield Live, made in Sheffield, made by you.